السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. حبيبي وحشتوني، وان شاء الله النهارده فيديو جديد. الفيديو النهارده باذن الله يعجبكم. هو بسيط جدا، ما فيهوش تفاصيل كتير. انا رجعت من شقة الاسكان بقالي كام يوم كده، اخدت كام يوم راحة وارتحت كده شوية، وايه قلت بقى ايه اقوم اشوف ايه شغلي. النهارده هنعمل مع بعض تغيير كده في اوضة بنتي، وهنعمل مع بعض الغدا. بس قبل طبعا ما نعمل اي حاجة، احنا طبعا في فترة امتحانات ثانوية عامة، وانا قلبي مع كل ام منكم. ربنا يفديكم يا رب ويفرحكم ويبارك لكم في اولادكم يا رب ويكبر بخاطرهم. ما تنسوش يا جماعه تدعوا، حتى لو انتي ما عندكيش ثانويه عامه. ادعي لاي طالب ولاي ام ولاي اب عندهم طالب في ثانويه عامه. ربنا يفرحكم يا رب ويجعل لكم الصعب سهل ويكبر بخاطركم يا رب يا حبايبي. ان شاء الله كده تفرحوني بقى يوم النتيجه في التعليقات كده، وكل اللي كان عندها ثانوية عامة تيجي تكتب لي الحمد لله ابني او بنتي نجحوا وجابوا مجاميع كبيرة والحمد لله. ربنا يرضيكم يا رب. بجد يا جماعة فعلا هي مرحلة كده، وان شاء الله تعدي على خير معاكم. هعمل معاكم عيش بلحمة، وزي ما قلت لكم هغير من نظام أوضة بنتي، فتابعوا معايا كده. ولو اول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي في القناة وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد. والناس اللي ما بيوصلهاش اشعارات الغوا الاشتراك واشتركوا من اول وجديد. يعني دوسي على زرار الغاء الاشتراك، الغيه، وبعدين اشتركي تاني وفعلي الجرس، اهم حاجة. ولو عجبك يعني حطي لي لايك. بس كده. تعالوا نعمل مع بعض النهارده عيش بلحمه. انا ما كنتش هعمل اصلا النهارده غدا، وكنت مستهبله فيها بقى خالص. رجعت من شقه الاسكان، اخدت لي يومين كده راحه، وكان عندي شويه ظروف كده في البيت منعتني ان انا اعرف اصور معاكم يعني. فقلت النهارده ايه، خلاص انا النهارده هعمل بقى ايه من بواقي اكل امبارح. وهعمل مثلا بطاطس محمره وشويه مش عارف، قعدت كده ايه ارتب في دماغي وانا قاعده. فلقيت ابني ربنا يفديه يا رب ويبارك لي في عمره، قال لي يا ماما انا عايزك تعملي لي عيش بلحمه علشان انا مسافر انا واصحابي. يا ابني الله يهديك، هو ايه العيال دي؟ انا مش عارفه والله ايه العيال دي بجد. انا مسافر كده يعني. طيب هتروحوا فين؟ قال لي هنروح مطروح، هنقعد كام يوم. وطبعا بابا موافق، والحمد لله انا ابني في الجامعه، فبقى خلاص الله اكبر ربنا يفديه يا رب ما شاء الله. يعني راجل يعتمد عليه. فخلاص هيخوض التجربة وأول مرة يسافر لوحده. فقلت له خلاص أنا هعمل لكم عيش بلحمة، ابقوا طلعوه انتوا في الباص وإيه وكلوا انت واصحابك، يعني هم 6 بالظبط. فقلت له هعمل لكم كده ايه حاجة تاكلوها، انما هم هناك بقى هيتصرفوا ويجيبوا اكل من بره، انتوا عارفين الشباب بقى. فانا عملت عيش بلحمة وحطيت عليه شوية ردة، يعني على الدقيق حطيت شوية كده من الردة او النخالة، بحيث ان هو يعني اهو يبقى شايل بعضه، ما يبقاش كله ابيض صافي كده، مع ان ده غلط برضو. لان لازم العيش اللي هو الحبة الكاملة يكون اصلا العيش يعني مش منخول، قصدي الدقيق مش منخول. فانا ما عنديش حبة كاملة، فحطيت من ده على ده. حطيت دقيق ابيض وحطيت عليه كوبايتين كده من الدقيق النخالة او الردة قصدي، وعجنتهم بالطريقة العادية خالص، وحطيت عليهم شوية زيت زيتون كده، لميت العجينة بيها وخلاص، شوية ملح. وزودت شوية في الخميرة علشان ايه يعني تسرع معايا العملية شوية، يعني لان انا عايزة انجز وعايزة الحق احطه له في الفريزر فيتجمد. فكده عملت اهو كام رغيف كده، خدنا احنا منهم كام حاجة كده كلناهم، كام واحد كده كلناه، والباقي ايه بعمله يعني ايه في الفريزر كده بجمده له علشان ياخده معاه ايه وهو مسافر. انتوا عارفين الطريق طويل قوي من هنا المطروح، من عندنا المطروح من البحيرة المطروح مشوار طويل قوي. فاكيد في النص كده بتحتاجي ان انتي تطلعي سندوتش ولا حاجه، فاي حاجه انا هعملها له. هم شباب لا هيعرفوا يعملوا لنفسهم سندوتشات، ولا هيعرفوا ان انتي تعملي لهم مثلا سندوتشات وتقفليها وتديها لهم كده، هتتفرفت منهم وهتبقى رايحه في ذمه الله. فقلت ايه كويس، هي دي احسن فكره فعلا. حتى هعمل زي ما هتشوفوا كده الرغيف بطريقه ايه اللي هو بطريقه النص ده، بحيث ان هو ما يتفرفتش منه. وطلعت لحمه من الفريزر، اللحمه دي من بتاعه العيد، خلاص بقى كده لحمه العيد بتودع. كل سنه وانتم طيبين. ففرمت كده حته حلوه، وقلت بقى افرم معاها بصل كتير واتبلها كده، وعشان ايه تبقى محشيه حلو. في الوقت ده بقى كنت اصطدت بنتي واصطدت مروان واصطدت جوزي كمان قبل ما ينزل. قلت لهم حركولي بقى ايه الكنبه وحركولي الاوضه، انتوا هتشوفوا دلوقتي. لان انا مستحيل هعرف ازق الاوزان دي، لازم معاكي نفرين 3 كده. فبس كده. الناس بقى حبايبي بقى اللي دخلولي علشان اللايف اللي انا كنت عاملاه معاكم،
اللي قلتلكوا على موضوع ان في طرح جديد في شقق الاسكان الاجتماعي، لسه الى الان برضو كراسة الشروط ما نزلتش يا جماعة. انا متابعة عشانكم، انا كده كده خلاص يعني الحمد لله ربنا رضاني واكرمني واخدت الشقة. انا متابعة علشان انا وعدتكم ان انا هتابع وابلغكم باي حاجة انا بعرفها، بما اني يعني خدت التجربة قبل كده. فبالنسبة للناس اللي لسه ما جربتش او ما قدمتش او كده، فبيبقوا حابين حرام ان هم اي حد كده يقول لهم اي معلومة زي كده. لو رجعت بالزمن كده سنتين ورا، كنت بتمنى كده اسمع اي حد يقول لي هو عمل ايه بالتفصيل، واروح اجهز ورق ايه واعمل ايه واخلي ايه، يبقى ماشي معايا كده وماسك ايدي. فانا حاسه بيكوا جدا كل حبايبي، واللي كلمتني على الواتساب الاموره العسوله دي. هي شاب صغيره يعني لسه متجوزه، ومتجوزه مع حماتها في نفس الشقه. فيا رب يا حبيبتي يكتبها لك يا رب. انا قلتلك على التفاصيل على الواتساب، وبعدها رقمك للاسف تاه مني. فلو انتي سامعاني دلوقتي ارجعي ابعتيلي تاني او اكتبيلي في التعليقات. عموما هو كل الموضوع لحد دلوقتي احنا منتظرين نزول كراسة الشروط، وهي بتبقى في مكاتب البريد. تاني حاجة ان ربنا يكرم وكل حد تجيله في المحافظة بتاعته، لان انتي لو ما جاتلكيش في المحافظة بتاعتك بتبقى يعني نسبة القبول بتاعتك ضعيفة جدا، وبتضطري تعملي ايجار بره وكده ويعني ده ما بيعديش على الحكومة بالساهل، يعني الموضوع بيبقى صعب شوية. فيا رب كل واحد كده يكون نفسه في الشقة دي تكون نازلة معاه في المحافظة بتاعته ان شاء الله. يعني ربنا يا رب يرضيكوا يا رب يا حبايب قلبي. إيه اللهم صل على سيدنا محمد. إيه وكرست في برضو كمان حد كان كتب لي ان المقدمة يا امام 100,000 جنيه. طبعا حبيبتي هو ده مستحيل الا اذا كنتي اسكان متميز او اسكان متوسط. انا بكلمكوا على شقق محدود الدخل. لو انتي بتتكلمي على 100,000 دي اكيد حاجة تانية خالص. ممكن دي تكون اللي هي جنة ودار مصر والحتت اللي هي عاملة كأنها كومباوند فعلا، وشقق كبيرة بتعدي 100 متر. انا كلامي على الشقق 90 متر اللي هي سكن لكل المصريين 9. ده الاعلان الجديد، ده اللي هينزل يعني جديد ان شاء الله. سكن لكل المصريين 9، وهيكون المقدمة بتاعتها من 20,000 إلى 50,000. والتفاوت ده بيكون على حسب الموقع بتاع المشروع. في أماكن بتبقى سعرها مرتفع، وأماكن تانية بتبقى السعر بتاعها بسيط. أنا أفتكر إن أنا كنت دافعة مقدمة 22,200 بالظبط كده يا جماعة. طبعا مع كراسة الشروط يعني. فإن شاء الله انتوا كمان يكون المقدمة بتاعتكم في المتناول، وبإذن الله ربنا يكتب لكم يا رب كل خير. اللي ليه خير في حاجة هياخدها يا جماعة، والله ما تستعجلوش، وإن شاء الله ربنا هيرضيكم. تعالوا بقى هنا شوفوا بقى. انا طبعا عجنت العيش وسبته يخمر، وفرمت البصل على اللحمة وتبلتهم وركنتهم في التلاجة. وجيت هنا انا قلبي وجعني انا لقيت حبيبة لمت الغسيل. انا قلت لها ما تلميهوش لما نخلص خالص. لمت الغسيل من على المنشر، حطت لي شويه على السرير شويه على الكرسي، وقلبت لي الدنيا. قلت لها كنت سيبتيه على المنشر لحد لما نخلص. بس هو ده اللي حصل بقى، يعني مش مشكله. هنا بقى احنا عملنا ايه؟ احنا حركنا الكنبه اللي كانت في الاوضه، طلعناها بره في الريسبشن. وحركنا الدولاب، جبناه في المكان ده. لو انتوا بقى تايهين فانتوا اكيد بقى ناس جديده معايا في القناه، لان اخواتي اللي معايا من زمان حافظين شكل الاوضه دي وعارفين نظامها عامل ازاي، وكانت الكنبه فيها وكل حاجه. انا بقى خلاص غيرت كمان مكان الفريزر، جبته في الجنب ده عشان يبقى يعني مش جنب السرير كده على طول. لان انا سمعت ان اصلا ولا التلاجة ولا الديب فريزر ينفعوا يكونوا في اوضه نوم. مش عارفه ايه السبب بصراحه، بس بيقولوا ان هم غلط. غلط ليه او كده بصراحه مش عارفه. بس انا ما عنديش للفريزر اي مكان تاني. المطبخ يعني واخد المطبخ بالعافيه، والتلاجة والفريزر ما ينفعوش يدخلوا المطبخ خالص لان هم كبار. فهو المكان الوحيد ليه ان انا احطه هنا في الجنب في الكورنر ده. هو في الاول ما كانش باين، في الكورنر التاني على جنب ما كانش باين. هنا برضو جنب الدولاب يعني الى حد ما برضو متغطي، بس موقعه برضو كويس، وجنب الفيشة بالظبط. دي اكتر حاجة عجباني، ان هو هيبقى دايركت كده من غير وصلة ولا مشترك ولا اي حاجة. فطبعا لما شفت المنظر ده قلت لهم طب كملوا بقى انتوا، عشان انا مش هقدر ازق ولا هقدر اشيل ولا احط. كملوا انتوا، ظبطوا الاوضه
وانا هروح اعمل لكم العيش. دخلت بقى تاني على المطبخ. كان في الوقت ده بقى كنت يعني قعدت طبعا اكيد يعني في فاصل كده، قعدت شوية وحتى خدت الغسيل كله، قعدت طبقته وسبتهم بقى يشيلوا ويحطوا في الأوضة زي ما هم عايزين. بصوا يا جماعة، احنا لازم نحافظ على نفسنا. انا افتريت على نفسي الايام اللي فاتت دي و... جه عليا من كل ناحية بصراحة. يعني جه عليا جسمانيا ونفسيا، وخلاص مادام في حد يقدر يشيل عنك سيبيه يشيل. جوزك ولادك الصبيان موجودين، الله اكبر، ربنا يبارك فيهم، خليهم يشيلوا عنك الحاجات التقيلة، يزقوا معاكي، يعملوا معاكي، بحيث ان يبقى الحياة مشاركة، مش كل حاجة احنا اللي بنعملها. فانا دخلت قلت خلاص انا هعمل اللي عليا، ان انا زي ما قلت لكم كده اخلص الاكل، وهم يكونوا ايه، كملوا بقى تظبيط الدولاب، ظبطوا السراير، عملوا. طبعا كانت حبوبة معاهم برضو بما انها اوضتها وكده وعايزة تظبطها على ذوقها. قلت ايا كان هي تكون حلوة يعني. هي الأوضة دي ما شاء الله اللهم بارك كبيرة، دي أكبر أوضة في البيت على فكرة. فحلوة يعني في كده، ميزتها ان هي يعني ايه بتاخد كل حاجة، بتاخد الأوضة كاملة يعني على بعضها، وممكن كمان احط معاها كنبة، كرسيين، فأيا كان الترتيب بتاعها هي بتطلع في الآخر حلوة. بس أنا هوريكم برضو اللقطة بتاعتها النهائية كده، وانتوا قولولي رأيكم يعني كويسة ولا لا. أنا كده كده أصلا الأيام دي لما معظم السجاد من الشقة، اليومين دول حر جدا، وانا عندي دور اخير، يعني انا في الدور الاخير، والدور الاخير ده معرفش ليه بقيت حاسه ان هو بقى سيء قوي كده، بالرغم ان الشقه دي بحري، ولكن الايام اللي فاتت دي حر مش طبيعي يا جماعه. او انا اللي مش متحمله. اليومين اللي قعدتهم في شقه الاسكان، المناخ هناك صحراوي، فانتوا عارفين المناخ الصحراوي جاف، فانتي حتى لو حرانه مفيش العرق اللي هو مفيش ميه، مفيش حاجه بتطلع، التلزيق ده زي ما قلت لكم مش موجود. لكن المناخ بتاعنا احنا هنا رطب كده، فكل شويه عرق، كل شويه عايزه تدخلي تاخدي شاور، كل شويه مش عارف ايه. فلا المناخ الصحراوي بجد مختلف تماما تماما عن الاجواء اللي عندنا هنا. باختصار يعني دخلت بقى ظبطت كده وعملت العيش. بصوا العيش اللي عليه رده ده يا جماعه بتحسوا ان هو طعمه مسكر. انا ما حطيتش اي حاجه عليه خالص غير الخميره والدقيق والرده، شويه ملح ونطره صغيره كده من السكر. مش عارفه بقى ايه يعني كل ده، انا قلته لكم قبل كده ولا شفتوه ولا ايه. المهم يعني عجينه عاديه خالص بس متزوده رده، وكمان ببططها على رده. الرده دي بقى بتعمل يعني بتنفش جوه البطن، فبتعمل امتلاء وبتشبع. ودي بتساعدك بقى ان انتي مثلا تخسي، صحيه. انتوا عارفين طبعا ان كل الناس دلوقتي طلعت ان الدقيق الابيض ده فعلا مضر، والحمد لله ربنا يعني واحده واحده كده نعرف ان احنا نتخلى عنه، ويبقى حياتنا كلها بالعيش الاسمر. احسن كتير يا جماعه، ومريح جدا جدا للمعده. بصوا بقى انا عملت العيش ازاي. عملته كده على هيئه كده ايه انصاف كده، بحيث ان هو لما ابني يعني ياخده هو ماشي او ياكلوه هم ماشيين، ما يضطروش ان هم يقطعوا الرغيف مثلا ويتفرفت منهم والكلام اللي انتوا عارفينه ده. بس كده هعمل معاكم كمان واحد بقى، وبعدين هعمل الباقي لوحدي عشان ما افضلش واقفه. انا بعد ما بوقف معاكم كده بجيب كرسي اقعد عليه، او بجيب مثلا الصينيه اعمل عليها وانا قاعده على الارض او على الطبليه. وانا برضو بنصحك بكده بلاش الوقفه الكتير، لان الوقفه الكتير دي فعلا متعبه جدا، مش لرجليكي بس، لفقرات ظهرك كمان. دي كده. ايه رايكم بقى؟ بس هعمل بقى اخر واحد ده معاكم، وبعدين ايه هسويه في الفرن وارجع اوريه لكم. حبايبي بقى اللي فرحوا برجوع شيماء رسلان، ربنا يا رب يبارك في عمرها ويفك ازمتها على خير يا رب. شيماء من الناس الجميله فعلا. إيه، احنا بيربطنا علاقه حلوه جدا جدا ببعض، فربنا يا رب يفديها ويعوضها عن اللي فات. وان شاء الله ان شاء الله هي قناتها بتكبر بسرعه، لان شيماء غنيه عن التعريف. وفي ناس من عندي هنا كانت شيماء هي اللي معرفاهم عليا. يعني شيماء رسلان هي اللي كانت قالت لهم على قناتي، وقالت لكم ادخلوا عند ايمان زين الدين وكده. فعلا شيماء فعلا اخت عزيزة، ربنا يا رب يعوضها ويبارك لها في قناتها، ويعوضها عن الخسائر اللي خسرتها الفترة اللي فاتت دي يا رب، حق لا اله الا الله. شوفوا بقى هنا، بصوا انا مش عارفه عشان انا كنت لابسه نص كم، بس بصوا العيش ملبن
ما تقولوش بقى عليه رده يعني نشف. انا كنت كل ما بطلعه من الفرن برش عليه بالبخاخ بتاع الميه كده وبغطيه بفوطه جنب مني. فالعيش جميل جدا. وبصوا الرغيف ده اصلا ما تقدريش تكمليه اصلا، بتاخدي ربعه وايه جميل. طبعا لو كان اغمق من كده كان هيبقى احلى واحلى، بس هو طلع معايا كده زي ما انتم شايفين جميل جدا ومشبع قوي قوي يا جماعه. والعيش بقى خدت بقى شويه لابني حطيتهم له في الفريزر، والكام رغيف اللي باقيين عطيت لكل واحد نص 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 كده، وكلنا كلنا والحمد لله وانبسطنا كمان. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. ما رضيتش اقفل الفيديو بقى لما اوريكم الشكل النهائي، او يعني هو مش النهائي بالظبط، يعني مقرب من النهايه شويه. طبعا لسه ما عملتش اي حاجه بايدي، بنتي لمت الدنيا وفرشت السراير كده زي ما عرفت وبس. انا بقى ان شاء الله هحاول بقى ان انا اظبط الدنيا، لان انا عايزه انزل الستاير دي واظبطها، وعايزه يعني في شويه حاجات. بس انا مستغربه الاوضه بصراحه، مش هكذب عليكم، مستغربه الفارق الكبير اللي بين السريرين، مستغرباها، حاسه انها وسعت قوي قوي. طبعا الوسع حلو وكل حاجه، بس حاسه ان الاوضه غريبه. حتى انا ما عملتش اي حاجه كده، قلت اوريها لكم. هي لطيفه ومع البلكونه بتبقى، بصوا الاوضه دي جنه، لما تفتحي البلكونه والشباك بتبقى جنه فعلا يعني. وحتى حبيبه هي اللي حاطه دي، قالت لي يا ماما سيبيها ايه وقت ما بصلي، وقت كده مثلا الاقي حاجه ايه ابقى قاعده عليها. فقولوا لي رايكم كده، وهشوفكم على خير بقى الفيديو الجاي، ومع الف سلامه، باي باي.